fois l'exercice 1. On considère un point matériel M se déplaçant dans un référentiel R O X Y Z. نعتبر بواحد النقطة مادية M كاينة في الريفرنسيال R، كاينة في المعلم ديال R O X Y Z. R O X Y Z مني دو لا باز يعني مزودة ب I J K، مزودة بأساس I J K. لي كوردوني دان بوان M يعني الإحداثيات ديال هاد النقطة M دوني باغ عندي x de t est égal t plus 1، y de t est égal t au carré plus 1، z de t est égal 0. يقول لك السؤال الاولاني يقول لك دوني ليكواسيون دو لا تراجيكتوار دو ام دون ار، يعني اعطيني المعادلات المسار النقطة ام في المعلم ار. اون ديدوير سا ناتيغ واستنتج الطبيعة ديال هذا المسار. بي كالكولون لا فيتيس في دو ام دون ار et l'accélération gamma de m dans r du point m، يعني قال لك حسب السرعة لا فيتيس السرعة والتسارع ديال النقطة m. نجاوبو على السؤال الأولاني ا soit un point m، un point matériel m de coordonnées x de t, y de t, z de t. L'équation معادلة المسار ديال النقطة M، l'équation de la trajectoire de M dans R في المعلم R. عندي بعدا x de t كيساوي لي هي t plus 1، وعندي y de t égale t au carré plus 1. إذا غادي باش نوجد هاد معادلة المسار كنقصي الزمن. عندي x de t égale t plus 1، إذا t égale x de t moins 1. نعوضو هاد x de t moins 1 نعوضوها في ليكواسيون ديال y de t، نسميو هادي جوج وهادي واحد. on remplace dans l'équation 2 devient غادي تصبح عندي y de t كيساوي عندي t au carré، وهاد t هادي غادي نعوضها ب x de t moins 1، غتجيني هي x de t moins 1 عفوا هنا y de x. هادي puissance 2 plus 1. هادي هي y de x، هادي هي معادلات ديال المسار، ليكواسيون ديال التراجيكتوار. إذا سي équation de deuxième degré sa forme على شكل parabole et parabole شل جامي. donc on dit que la trajectoire décrit par le point M est un parabole.
هذه هي معادلة المسار. معادلة المسار عندي هنا إكس أس 2، يعني هذه المعادلة من الدرجة الثانية. المعادلة من الدرجة الثانية كيكون عندي كترسم على شكل شلجم. شلجم هو بارابول. إذا المسار كنقولوا بأن المسار اللي كتعملو النقطة ام هو راه بارابول. نشوفوا دابا السؤال الثاني كيقول لك كالكولي لا فيتيس. إذا بي كالكولون لا فيتيس واللي هي في دو ام دون ار. عندي او ام. هذا عندي او ام. شنو كيساوي او ام؟ هي تي بلوز ان، يعني تي بلوز ان في المتجهات الوحيدية ديالها هي اي بلوس، وعندي هذه هي إيكغيك، يعني تي أو كاري بلوس ان. هذه كاملة هي إيكغيك هي جي. هذه كاملة في الكومبوزون ديال إيكغيك هي تي بلوس ان تي أو كاري بلوس ان. إذا الفيتاس لا في دو ام دون ار كيساوي هي الديريفي ديال هاد او ام، هي دي دو او ام سور دي تي بارابور ا ار، واللي كيساوي هي دي سور دي تي ديال هاد او ام، يعني تي بلوس ان في اي بلوس تي او كاري بلوس ان جي. غادي دابا نديريفيو هاد الترم هادي كامل بارابور ا ار. هاد اي والجي راه فيكس في الار، اذا الديريفي ديالهم كيساوي زيرو. اذا عندي الوغ غادي نشق هاد تي بلوس ان، الشقاق ديال واحد هو زيرو، الشقاق ديال تي بدلاله تي هو واحد، دونك غتعطيني هي اي بلوس نديريفيو هاد التيرم هذا، الديريفي ديال ان زيرو، والديريفي ديال تي او كاري هي دو تي، وعندي هي جي. كنديريفي جي الاي والجي حيتاش راه فيكس في الار. اي نكتبوها هنايا اي والجي سون فيكس دون ار. دونك دي ديال اي sur dt par rapport à r كيساوي d de g sur dt par rapport à r plus اللي كيساوي d de k sur dt par rapport à r واللي كيساوي 0. دابا نشوفو l'accélération. Calculons l'accélération. اللي هو غاما دو ام دون ار. عندي l'accélération دو ام دون ار كيساوي ايكال هي الديريفي د الفيتيس، dérivé de v de m dans r sur dt par rapport à r، واللي كيساوي عندي هي الديريفي هذه هي دي سور دي تي، و في شحال كنا خرجنا في الفي في دو ام دون ار هي هادي، هي اي بلس دو تي جي. نديريفيو هادي وقلنا بان اي و جي راه فيكس في الار ان، اذا غادي نديريفي غير هذا هنا كاين واحد، ديريفي ديال واحد هو زيرو، اذا وديريفي ديال دو تي عطيني هي دو، اذا كيساوي هادي هي دو جي. لاكسيليراسيون دو ام دون ار ايكال دو جي. هذا هو لاكسيليراسيون ديال ام دون ار، وهادي هي لا فيتيس، وهادي هي او ام.